المقاصيص احنا للصحبان وفاية. فعلا. ما ماشينا واحد يوم عن قاية. صحيح. زامط بينا وقت العوز لو مر بيك وتلقانا بقفاك نصير تتشاي السعيدي. نعم. ما عفنا النخالة بضيج عود يطيح. أهل ثاية وبخت وزلام قصاية. يشبع حلل قاص الضيف عندنا يصير. يشبع هلا. يشبع حلل قاص الضيف عندنا يصير. أو يتخطب بختنا ويصبح فياية. أو يتخطب بختنا ويصبح فياية. يوم تصيح حيهم أبد لا تحتار. ولد محمد احنا الله يعزك. يوم تصيح حيهم أبد لا تحتار. ولد محمد احنا وقد الحكاية. ما ننطل يطب السعيد وعلي، ما ننطل يطب بتخيل لو شتال. لو طاحت الواد مصدق مياية. الكوت وبصرة احنا وإنا نص بغداد. زلم لو صار طقهن كلها رماية. وعمام اهل العمارة، وعمام اهل العمارة المال فاهم عيب. وهل ذي قار عندنا البيهم كفاية. وجه واحد نسولف الساعد، وجه واحد نسولف دوم مو وجهين. طق بطق نطقهن مثل المراية. ما عدنا زلم وعلي، ما عدنا زلم تتراجف من الثور. او يبقى بيوم طقهن يم الانثاية. احنا اهل الهلا نكيف بجيت الضيف. احنا اهل الهلا نكيف بجيت الضيف. ولنا تاريخ شاهد من قلت هاية. المقاصيص احنا عندنا الطفل بالكاروك. المقاصيص السعيدي، المقاصيص احنا عندنا الطفل بالكاروك. ما يتردد ولا يختلف رايه. من جدنا ابو فاضل بينا غيره وزود. ذن النهر كله وما شرب مايه. احنا الدق.